السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله. رجعنا لكم اليوم بتحدي جديد مع الأطفال. طبعا اليوم تحدي قوي، عنا كعك، هاي كعكة كبيرة طبعا، أكبر واحد يا أولاد، أكتر واحد بياكل كمية أكبر من الكعكة وحمص. لا هي الكعكة، يعني احنا هدفنا الكعكة مع الحمص. هي عندكم عصير، وعندنا جوائز، جوائز للمركز الأول، هي جوائز على الطاولة. أول شيء إياها. أيوه خلص حطها خلص. هي جوائز المركز الأول، أكثر واحد يا أولاد يا أطفال اللي بياكل كمية الكعكة له الجوائز اللي على الطاولة. يلا احكوا بسم الله. أول إشي حيوا المتابعين، احكوا السلام عليكم. يلا احكوا بسم الله وبلشوا. بسم الله. يلا أبطال. اليوم طبعا بسومة راح تفوز بالمسابقة. ميكائيل، لا ميكائيل، اقسم يا بابا يا ميكائيل اقسم. طلعوا طبعا كعك، كيف الكعكة يا بسوم؟ طبعا كعكة يعني لذيذة جدا يعني، كله مع حمص. يا حمص صحة وعافية. قربوا الصحن شوي لميكائيل، قربوا الصحن. بدي اليوم تبدعوا، تفرجوا المتابعين انكم ابطال. إيه اللي مش مشترك في القناة يشترك، بارك الله فيكم. عندنا لسه افكار جميلة جدا، يعني عندنا تحديات اجمل واجمل. للامام معكم افضل ان شاء الله، مع معاذ وبسومة وميكائيل. طبعا اليوم راح يفوز معاذ. لا والله شوفي في جوائز للخسران طبعا. لا احنا عندنا جوائز اليوم، اتفقنا للمركز الثاني والثالث له جوائز، بس جائزة يعني مش من مستوى المركز الأول طبعا. المستوى الأول حيكون جوائز. هاي جوائز على الطاولة، بنقول له مبروك. الله. اقسمي، ايوه ايوه هيك بسوم، اقسمي شكفة كبيرة يا بابا. يلا. كبيرة. عشان افوز. يلا ميكائيل. كبسة كبيرة عشان افوز. مين راح يفوز التحدي اليوم يا ميكائيل؟ بدي اياك يا ميكائيل تبدع اليوم. يلا يا بسومة شكفة كبيرة هيك وفرجينا كيف بتاكليها، عشانك بطلة انتي. معاذ اشوف يا معاذ، يلا فرجينا. كعك طبعا لذيذ يا بسومة، يعني طازة انا جبت لكم اياه. شكفة كبيرة. يلا اشوف غمس حمص. بص. أمهلك يا معاذ، بدنا اياك تكون لبق في الاكل. هاي اكبر شفة، هاي اكبر شفة عندي. ميكائيل اليوم راح يفوز. ليش؟ يلا يا معاذ، شو بتسوي يا معاذ؟ خبص بقى. بسومة فازت عليك مرتين بالهمبرجر. والله يا فوز عليك. بتلاقوا نص التحديات انا فايزة. كيف بقى الكعك مع الحمص؟ زاكي. لذيذ؟ صحة وعافية. يعني أنا كثير بوصيكم، بدنا دعم لهالقناة، بارك الله فيكم. عنا فيديوهات وتحديات، وأي حدا بده يقدم لنا نصيحة شو نعمل أو عنده فكرة نطبقها على أرض الواقع، احنا جاهزين. تكون يعني على مستوى تحمل الأطفال. طبعا كعكة كبيرة، يعني هي كحجمها، شوفوا حجمها. بس هي يعني عشان منظرها جميل جدا، يعني انه بدل ما نقوم بتقطيعها هيك. لا انا مزعت لحالي. ها عرفت اخلص الخبزة. اول اشي يا جماعة انا بدي اخلص. جديد. عمهلك يا معاذ يا بابا، عمهلك. بس. زي ما علمتك على آداب الأكل، كل سم الله، كل بيمينك، كل مما يليك. ايش ميكائيل؟ ميكائيل اليوم يعني شو بدي احكي لك يا بابا؟ انت يعني مش خسران، يعني انت منتهي، انت واحد خربان يعني. طبعا اليوم بسومة مبدعة، بسم الله ما شاء الله. كلها فوش. بسومة، هاي القطعة اللي انت حطيتها على الطاولة الك بدك تاكليها. بدنا نشوف، يعني احنا بدناش نظلم حدا يا بابا. فوشي والله اكسب وحدة. ما هو انت لازم تكسم وحدة يا بابا تاكلها. جيب كعكتك لجاي بلاش تندب. معاذ كعكتك فوتها على الطاولة. ايوه. ايش يا ميكائيلو؟ تعبان. صحة وعافية. تعبان؟ ميكائيل اليوم طبعا صفر، دايما صفر ميكائيل. صفر بالتحدي. يعني انا فيش بديل طبعا انه يقوم بمقام ميكائيل، بس احنا يعني عشان ما يزعل انا ما يعني بتطلع لاخوانه طبعا وبغار منهم، عشان هيك. طب ليش ما تفوز احسن اشي؟ يعني اللي بتفرج علينا طبعا ومش مشترك في القناة، بقول له يعني اشترك في القناة، وعندنا تحديات أجمل وأجمل. يحط like. أيوة. بس سمي، شو بتوصي مثلا اللي بشوفك بشاهدك وما بيشترك في القناة، شو بتحكي له؟ انه يشترك ويحط like. اشترك عشان بسومة ومعاذ ينبسطوا منك، وحط لنا like. طبعا عندنا تحديات يا أطفال أجمل وأجمل يعني للأمام يعني، بس انتم احكوا له بدنا دعمكم، اشتراككم في القناة. معاذ طلعت جوائز، طلع معاذ بحب الجوائز، يعني احنا بنصيده يعني انه بحب الجوائز. افوز البيضة نفسي. هاي الكرة، الكرة. طلع علي شوي. طلع هاي بسومة، طلع قديش ماكلة، يعني بدناش نظلمها احنا. وانت تطلع قديش حصتك، مش يعني مش ماكل اشي من الكعكة يا بابا، بدنا اياك تبدع. يلا يا بسوم، يلا يا معاذ، يلا يا ميكائيل. ميكائيل، ميكائيل تعبان. ميكائيل مستوي اليوم. كيف انا؟ ما شاء الله بسومة ساحبة عنك يا معاذ. كلها. طيب ما بعرف مش كلها يا بابا، احنا ما بدنا اياك تاكلها، بس اللي بياكل اكبر كمية بفوز بالجائزة. وبدي اياك تفوز على بسوم. يلا اشوف بسوم. بسم الله ما شاء الله عنك يا بسوم. يعني بسوم انت بتتحدي مثلا لو جبنا لك عابد، بتتحدي عابد بالاكل؟ الين. بسوم ما شاء الله يعني بتتحدى مين ما بدكم. بس المهم لايكات. اها ايوه بارك الله فيكم. بسومة بتوصيكم باللايكات والاشتراك في القناة. عندنا فيديوهات وتحديات يعني ان شاء الله راح تنال اعجابكم ان شاء الله. اذا اقتل كمية فلوس. انا يا جماعة بدي اكل هدول فتتين. ما شاء الله كلها ما بتقدريش كلها. يعني كعكة ما شاء الله يعني. الكعكة تقدروا تاكلوا فيها للصبح، للصبح لليل. يعني شكله بسومة يا معاذ، بدناش اياك تزعل انت، انا ما بدي اياك تزعل. استسلمت؟ لا. بسومة استسلمتي؟ لا. أيوة. والله انا ولا تحدي. هي معاذ ناوي اليوم يفوز على بسوم. ميكائيل خسران طبعا، ميكائيل في التحدي هذا مش نافع، يعني بعده طفل سامحوه، 2.5 سنة، يعني بجوز أكثر، 2 و7 شهور يعني. الله يحمي لكم أطفالكم. راح أشرب كل العصير. بسومة 7 سنوات، معاذ تقريبا يعني 6 سنوات، يعني بشهر 28/12 بكون طبق ال5 سنوات ودخل بال6 سنوات. بسومة 7 سنوات. بسومة صف تاني. معاذ بدرس يعني تقريبا بديل للروضة، يعني بدرس عند معلمة خاصة. ما شاء الله يا بسومة، ما شاء الله. معاذ؟ ايش؟ معاذ انا بحكي لك في تحديات تانية. معكب على اكلت. ايوه بسومة فرجينا كعكتك زي معاذ. بسم الله ما شاء الله. معاذ؟ ايش؟ تنسحب؟ لا. معاذ ما بنسحبش، بده يكمل. يعني بس ما ننسحب ولا لا خلص بديش انسحب. يعني هسه بنحط الكعكتين جنب بعض وبنشوف مين الفايز عشان الخسران ما يزعل. هسه انا الفايز. هسه نقيس الكعكتين. هاي لمين الكعكة الصغيرة بسوم اللي على الطاولة؟ هاي إلك؟ يلا خلصيها أشوف، خلصيها عشان تفوزي. لنشوف استسلم هو ولا لا. لا هاي كعكتك. خسران دخل. وهيك بدنا نقيس قدام كل كعكات عشان نشوف مين حطيهم يا بسومة جنب بعض. ايوه. لا يا بابا ركبيهم فوق بعض، فوق بعض. ايوه. وين القطعة اللي معاك انت؟ هاي قطعة معاه، حطها جنب، حط على قطعتك. ايوه. انت خميها عشان بسومة حطي هيك على جنب بعض، حطي. يلا بدنا نعلن الفائزة. مين؟ هلا الفائزة لأنه هاي لمين القطعة اللي على الطاولة؟ الصراحة هاي إيدي. هاي لمعاذ. هاي لمعاذ، حطيها هيك على كعكته، ركبيها على كعكته. مش هاي كعكته، هاي كعكتك. لا كعكته. لا كعكتك هاي. لا هاي والله هاي كعكتك، هاي كعكته، هو ماكل أصغر منك. هاي شايفة؟ هاي ركبت الشقفة، هيها ركبت. هاي كعكته، هاي كعكته. بدناش نزعل يا معاذ، بدنا الفائز نقول له مبروك، والفائزة بسومة. وهيك بنكون انتهينا من الحلقة، بارك الله فيكم، لا تنسونا بالدعم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.